السلام عليكم. ماني عارفة إيش أقول على الدعم الرهيب اللي قاعدين تقدموه، غير إنه أحب اشتركوا خلنا نوصل 5000 في أقرب وقت. وكمان أحبكم يا أحلى عائلتي، فردا فردا ومشترك ومشتركة. شفت الصورة المصغرة وقريت العنوان صح، أكيد مصدوم، كلنا مصدومين يا عزيزي، لأن هذا الكلام صحيح وما حد عارف عنه أصلا. وزي ما إحنا عارفين، ولو سألت أي شخص مين أشهر مغني في الكوكب، الكل على طول بيقول خوي اللي في الحال. أمزح ما بيخطر في بالكم غير مايكل جاكسون. مايكل جاكسون على الرغم من مرور 15 سنة من وفاته يا أعزائي، ولكن الرجال قاعد يربح مليارات. وات؟ حتى أنا انصدمت. قالوا إنه اسمه خالد كأيقونة الموسيقى، مو خالد خويك أو ولد عمك، خالد مجازا يعني. وتخيلوا لحد الآن عنده شعبية عملاقة من مختلف الأعمار، بزران شيبان، رجال، نساء. مايكل الوحيد اللي محقق أرقام قياسية على أغانيه، وزي ما قلت لحد الآن وأغانيه قاعدة تجيب أرباح بمليارات الدولارات حرفياً. والله ماني عارفة إيش أقول. الشاب هنا وأنا وإنتو ماخذين مصروف من أهالينا، وهذا قاعد يصرف على أهله وهو ميت. لحظة، إذا كان ميت أصلاً مين بيشيل أرباحه؟ قلت قبل شوي إنه قاعد يصرف على أهله، ليش هو عنده أهل أصلاً؟ طيب كيف؟ لأن اللي أعرفه لحد الآن وأغلب الشعب إنه يمكن ما تزوج أصلاً. لا بتعرفوا كل شيء بعد شوي. فعام 1994 مايكل تزوج من ابنة المطرب الأمريكي الشهير إلفيس بريسلي، واللي اسمها ليزا بريسلي. ومع الأسف حصلت خلافات بينهم وما قعدت فترة طويلة معاه، يعني على طول بعدها بسنتين طلقوا في عام 1996. فهذه الفترة تحديدا حسب البحث اللي بحثته إنه مايكل في ذيك الفترة كان عنده مرض البهاق، الله يعافي كل مريض. مايكل زار أغلب المستشفيات عشان يتعالج من المرض هذا، وفي طريقه تعرف على ممرضة أمراض جلدية وشيل سنيوريتا ديبورا رو. هل تقبلين الزواج بي؟ على طول بدون أي فاصل إعلاني ووافقت وتزوجوا، وبعدها بسنة خلفوا أول ولد لهم في عام 1997، واللي سماه مايكل جوزيف، تقريبا ملقب نفسه أو لقب الشعب بالبرنس. المهم زوجته هذه كانها قرب ما شاء الله، حبلت مرة ثانية، وعلى طول في 1998 خلفت بنت. مايكل طبعا كان يحب إنه يصير عنده بنت، وفي نفس الوقت كان يحب مدينة باريس، فيب سماها باريس. ولكن يا أعزائي مع الأسف ما ماتت، لا تفكروا بعيد. الزبدة إنه انفصلوا بعدها، وعلى طول تطلقوا في عام 1999. الأخ مايكل قفلت معاه وانقفلت نفسيته من الزواج، خلاص ما بتزوج مرة ثانية أبدا. وبعدها بكم سنة جحت جد الفكرة هذه، هو ما تزوج ولكن حب يكون عنده طفل ثالث، فعشان كذا جاب أم بديلة عشان تحمل طفله. وفعلا في عام 2002 جاب ابنه الثالث، واللي سماه بلانكيت. مايكل ربى أولاده الثلاثة بحب، وعشان كان يحب الخصوصية أكثر فقرر يربي أولاده تحت الأضواء، أو خلنا أقول خلف الأضواء، لأن تحتها بيصير إني بقول ينشهروا أكثر وكذا. ما علينا، خلنا نكمل. مايكل عشان أولاده ما يضطروا يخرجوا من قصره، شيل جاب مدينة ألعاب وحديقة حيوانات وكل الأشياء اللي يحتاجها ويحبها أي طفل. حرفيا ماني قاعدة أهبط. وحتى لو خرج حد من أولاده كانوا يخرجوا مغطيين وجوههم عشان ما حد يعرفهم، وكل هذا عشان يمنع الصحافة اللي ملاحقينهم كانهم لاصق جونسون، وبالأخص مع بنته باريس. المهم الأولاد عاشوا مع أبوهم وأمورهم كانت مرة سالكة، إلين تدهورت صحة أبوهم وخش المستشفى عشان يخرج في صندوق 2 في متر مدري كم، وكل هذا بسبب خطأ طبي. إيش اللي خطأ طبي؟ ما أعرف، بس هذا اللي حصل. طبعا الصدمة شملت الشعب كامل، ولكن الصدمة الأكبر زي ما إحنا عارفين إنه أولاده اللي تعرضوا لنوبة هلع وصدمة عمر، لأنهم كانوا لسه بزورة. الأولاد في حضور جنازة أبوهم الكل كان حزين ومسوين حداد ولبس أسود ومدري إيش. فجأة كليك من هنا وكليك من هناك، فلاش من هناك وفلاش من هنا. إيش هذا؟ الصحافة يا أعزائي تكون حزين وما تداري عن نفسك، ولكن في ناس حاشرة أنفها في كل مكان، شيل صورهم انتشرت والشعب كامل عرف عنهم وحتى إحنا. ولكن الأولاد بعد موت أبوهم بفترة اختفوا وما حد عرف عنهم مرة ثانية أبدا، بس في ظهور قليل لهم مع بعض
واللي كان في وقت استلام جوائز لوالدهم الراحل. الحين في بالكم سؤال، طيب إيش صار وين اختفوا أصلا؟ حتى أنا سألت نفسي هذا السؤال يا أعزائي. الابن الأكبر لمايكل واللي اسمه مايكل التحق بدراسته وخلص جدها وخش الجامعة، وبدأت الناس تتعرف عليه وسووا معاه مقابلات قليلة. أغلب الأسئلة كانت سؤال واحد، إنه وين كنت مختفي وليش ما تطلع على السوشيال ميديا؟ والله أنا ما أحب أظهر للعلن وعايش جوي بكيفي، يعني ما لجدكم صلاح، وفي نفس الوقت أنا بمشي على خطى والدي. يا أعزائي، ذاك الشبل من ذاك الأسد. الزبدة إنه قال ما أحب أظهر وإنه مقتدي بوالدي، فالمايكل هذا حب يسوي أعمال خيرية زي ما كان أبوه المايكل يسويها. أما أخوها الصغير بلانكيت فهذه العملة الصعبة في العائلة، يعني الولد هذا ما حب يظهر أبدا في أي مقابلة عشان بيكون أكثر خصوصية وشي زي كذا، وحتى ما بتطلع عنه معلومات أبدا إلا في حالة إنه إخوانه بيتكلموا عنه أو أي شخص من العائلة. وتقريبا هذا الشخص اللي فاهم جد الحياة صح. الشيء اللي عرفناه عن الولد الصغير إنه ختم دراسته بيتعلم فنون الدفاع عن النفس وما أدري إيش، تقريبا بروسلي مأثر عليه وزي كذا. المهم قالوا إنه بيدرس إخراج أفلام عشان أبوه كان مخرج أفلام في نفس الوقت. صراحة أول مرة أعرف إنه مايكل عنده شغلة غير الغنى والحركات الصعبة اللي كان يسويها. الابنة باريس أحب أبناء مايكل جاكسون. هذه البنت تقريبا عاشت أسوأ السنين في حياتها وقت مات أبوها، عشانها كانت المفضلة عنده وكانت مرة متعلقة في أبوها، فعكس إخوانها اللي كملوا حياتهم طبيعي وتعلموا من أبوهم أشياء قاعدين يسوونها. بس باريس هذه عاشت حياتها كئيبة وتنمر وانتقاد وأشياء كثير حصلت معاها وأشياء مؤسفة ما لازم تنقال، وحتى وسائل الإعلام ما خلتها في حالها، وبسبب الشيء هذا جتها حالة نفسية غير إنها تعاطي أشياء على أساس بتخرجها من الوضع اللي هي فيه وعشان تنسى أبوها وتكمل حياتها. وهذا تقريبا أغبى قرار ممكن يسويه الشخص، يعني كيف عشان تنسى؟ المهم ما علينا. الزبدة إنه باريس قعدت في المستشفى بعد تدهور وضعها، في وقتها اضطرت عائلتها إنه تأخذها لمستشفى الأمراض النفسية، وفعلا قعدت هناك سنة كاملة. بس الحلو في الموضوع إنه جابت نتيجة وتحسنت كثير وصارت إيجابية أكثر من قبل، واعترفت إنه هي غلطانة في كل اللي سوته عشان تتخطى موت أبوها، لأن لو أبوها شافها بذيك الحال أكيد كان بيزعل من الأشياء اللي قاعدة تسويها. باريس هذه قالت إنه تبغى تحقق أحلامها وتظهر نفسها في السوشيال ميديا وتغني بالضبط زي أبوها الراحل، وعلى طول في 2020 سوت أول أغنية لها، ومن جد حققت نجاح جيد في أول أغنية وأول مقطع. صحيح إنه ما بتكون زي أبوها ولا بنسبة البكتيريا اللي ما قدر ديتول إنه يقتله، ولكن لا بأس بها. كمان شاركت في أدوار ومثلت في أفلام كثيرة، وبرضو صارت موديل ومكملة حياتها زي الفل، ولكن تركيزها الأساسي على الأغاني والموسيقى عشان حبها لأبوها. بعكس بقية أبناء المشاهير اللي عرفناهم في القناة وغير اللي بنعرفهم، أبناء مايكل كانوا كويسين بشكل غير طبيعي، طبعا باستثناء باريس قبل تكون إيجابية وتتعالج. وبس كان هذا مقطع اليوم، أتمنى يكون عجبكم. لا تنسى تسوي لايك للفيديو وتشترك وتفعل جرس التنبيهات، ومع السلامة. أعوذ بالله، مدري استغفر الله، لا نحكم يا أعزائي، هذا خلقة الله. زوجها الشيطان.